دلوقتي ان شاء الله هنقرا مع بعض يونت 8. يونت 8 اسمه Protecting Our Planet، ده موجود في الملزمة صفحة رقم 20. الملزمة موجودة في الديسكريبشن، حملوها ويلا بينا مع بعض. يلا كده نردد مع بعض يا شباب. Lesson 1 and 2. Flood، Flood فيضان. Drought، Drought، Drought يعني جفاف. Climate change، Climate change، Climate change تغير المناخ. Greenhouse gases، Greenhouse gases، Greenhouse gases اللي هو غازات الاحتباس الحراري. Fossil fuels، Fossil fuels وقود حفري. Landfill sites، Landfill sites، Landfill sites مواقع دفن أو مواقع رمي القمامة. Absorb، Absorb يمتص. Renewable، Renew وبعد كده أبل، Renewable متجدد. مرة كمان، Renewable متجدد. Global warming، Global warming الاحتباس الحراري. Electrical، Electrical، Electrical كهربي. Equipment، Equipment، Equipment بمعنى كلمة معدات، والكلمة ديت لا تعد، والحاجة اللي مش بنعدها في الإنجليزي مش بيكون في منها جمع وبتتعامل معاملة المفرد. Equipment معناها بالعربي معدات، وأنا عارف طبعا إنها بالعربي جمع بس هي أصلا الكلمة لا تعد. Antarctic، Antarctic القطب الجنوبي. Solar شمسي. Energy طاقة. Slow down، Slow down يبطئ يهدي شوية. ميثان غاز الميثان. Weather طقس. Forest غابة. Fires، Fires حرائق. Reasons، Reasons أسباب. Burn يحرق. Produce ينتج. Protect، Protect يحمي. Problems مشاكل. Planet كوكب. Coral reefs، Coral reefs شعب مرجانية. Damage يدمر. Architect قطب شمالي. Rubbish قمامة. Carbon dioxide، Carbon dioxide، Carbon dioxide ثاني أكسيد الكربون. Cut down، Cut down، Cut down يعني يقطع. Cleaner، Cleaner أكثر نظافة. Wind power، Wind power، Wind power طاقة الرياح. Recycling، Recycling إعادة الاستخدام. Paper ورق. Avoid يتجنب. Causes أسباب. Liquid، Liquid سائل. Increase، Increase يزداد. Types أنواع. Waste، Waste لو فعل بمعنى كلمة يضيع، لو اسم بمعنى كلمة نفايات. Non-renewable، Non-renewable غير متجدد. Chemicals، Chemicals مواد كيميائية. ندخل على الأفعال الغير منتظمة. Give الماضي منها gave، تصريف التالت given. Cut، Cut، Cut. Make، Made، Made. Get، Got، Got. نكمل مع بعض في صفحة رقم 21.
هنقرأ الكلمة المرادف بتاعها وعكسها. protect بتساوي كلمة save بمعنى يحمي، عكسها كلمة damage يعني يدمر. absorb يعني يمتص، بتساوي كلمة take in وعكسها give out يعني يخرج. start يبدأ بتساوي كلمة begin عكسها كلمة finish. نشوف مع بعض ال prefix وال suffix. ال prefix ري لما دخلت على كلمة renewable بقت متجدد، عامة هي ال RE ديت لما بتدخل على حاجة بمعنى يعيد كذا، يعيد التجديد، يعيد الاستخدام أو هكذا، زي كلمة recycle يعيد الاستخدام أو يعيد تصنيع. non renewable يعني غير متجدد. changeable بمعنى كلمة متغير. happiness السعادة. useless يعني بلا فائدة. دلوقتي هنروح مع بعض على الجزء التاني، وده موجود في صفحة رقم 27. يلا بينا. lesson 3 and 4 مع بعض. volunteer volunteer متطوع. recycling إعادة استخدام. weaving النسيج. ink حبر. الكلمة دي اسمها cartridge ديت اللي هي خرطوشة الحبر اللي بيغيروا بيها البرينتر اللي بتكون موجودة في الطبعة. loom النول بتاع النسيج. threads خيوط. fabric بمعنى كلمة قماش في اليونت هنا. project مشروع. printer طبعة. throw away يرمي. environment البيئة. بعد كده materials مواد. waste لو هي فعل بمعنى يضيء او يضيع، لو اسم بمعنى كلمة نفايات. collect يجمع. plastic bags شنط. farming زراعة. history تاريخ. pollution تلوث. field حقل او ملعب. center مركز. magazines مجلات. blog مدونة اللي جاي منها كلمة بلوجر، اللي معظم الناس دلوقتي بقى عايز يشتغل بلوجرز. tradition تقليد. tradition rubbish قمامة. traditional تقليدي. weavers نساجون. university جامعة. fantastic رائع. problems مشاكل. research بحث. solution حل. culture ثقافة. transport النقل. make into يحول إلى. colorful ملون. chairs كراسي. carpets سجاد. connected متصل. نروح لتصريف الأفعال. put نفس التصريف ما بيتغيرش. see so seen. found weave woven نكمل مع بعض في صفحة رقم 28. هنقرأ الكلمة word synonyms antonyms الكلمة المرادف بتاعها وعكسها. agree يعني يقبل بتساوي كلمة accept عكسها refuse. let يعني يسمح بتساوي كلمة allow عكسها prevent. ask يسأل بتساوي كلمة inquire عكسها answer أو reply. traditional تقليدي بتساوي كلمة old
عكسها new أو modern. البريفكس recycling يعني إعادة استخدام. disadvantages يعني عيوب. unkind عكس كلمة kind يعني غير طيب. traditional يعني تقليدي. colorful ملون. weaver يعني نساج. دلوقتي هنروح مع بعض على آخر جزء في اليونت اللي هو موجود في صفحة رقم 35 وصفحة رقم 36. يلا كده نردد مع بعض أهم الكلمات. seagrass seagrass عشب بحري. along along بطول. including يشمل. coast الساحل. herbs herbs أعشاب. safe آمن. healthy صحي. climate مناخ. absorb يمتص. familiar مألوف. familiar jewelry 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 مجوهرات. rainforests rainforests غابات استوائية. that's why that's why لذلك. disappear disappear يختفي. however مع ذلك. environmental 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 بيئي. nevertheless nevertheless ومع ذلك. square square مربع. conclude conclude يعني يلخص الموضوع او يختم الحاجة زي كده المقال لما بنيجي الباراجراف لما بنيجي ننهي conclude. speech speech خطبة لما حد يجي يقول خطبة او مثلا يقول لك المدير هيقول كلمة النهاردة لينا اسمها speech. washing up washing up غسل الاطباق. lights اضواء. breathe يتنفس. balcony بلكونة. colorful ملون. transport النقل او المواصلات. industry صناعة. solutions حلول. conclusion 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 خاتمة. take turns يتبادل الأدوار. members أعضاء. contrast contrast تناقض. ocean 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 يعني محيط زي المحيط الهادي أو الأطلنطي أو اسمه محيط المحيط يعني. coral reefs coral reefs coral reefs شعب مرجانية. global warming global warming الاحتباس الحراري. living room living room حجرة المعيشة. spider planets نباتات عنكبوتية. tourists سياح. كمل مع بعض الافعال الغير منتظمة. find found found keep kept kept grow grew grown. كمل مع بعض الصفحة رقم 36 الكلمة ومعناها وطبعا عكسها. attractive يعني جذاب بتساوي كلمة beautiful يعني جميل وعكسهم كلمة ugly قبيح. familiar مألوف بتساوي كلمة known معروف عكسها unfamiliar غير مألوف. disappear يختفي بتساوي كلمة vanish يختفي عكسها appear. البريفيكس prefix والsuffix on familiar يعني غير مألوف. disappear لسه قايلينها يعني يختفي. impossible مستحيل. attractive جذاب. beautiful جميل. environmental يعني بيئي. اتمنى من ربنا تكون استفدتوا باي حاجة. ما تنسوش تستنونا في الفيديوهات اللي جاية. شوفوا الفيديوهات اللي فاتت. اتمنى لكم التوفيق. اشوفكم على خير. سلام عليكم.